اللهم لا تحرمنا من رمضان. اللهم في هذا الشهر اغسل قلوبنا من أوجاعها، وألسنتنا من أقوالها، وأعيننا من خيانتها. اللهم في هذا الشهر فرحة تبكي العيون وتزيل الهموم وتمحي ما مضى من الغموم. اللهم لا تدع لنا فيه ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مبتلا إلا عافيته.